المباراة بفوز المنتخب الوطني المغربي على المنتخب التنزاني. اللي زوين، اللي زوين هي هاد l'action هادي اللي دابا اللي بانت مزيان. هو مشى وليد وسلم، هذا زوين القضيه. 3-0. وحتى المساعد ديال عادل عمروش فؤاد بوعلي راه واحد منير من الاصدقاء ديالنا. حنا باش غنجاوبوك دابا، حنا جاوبناك هنا في ال terrain، صافي. راه على سبيل الدعابة راه سميتو عمروش. قلنا حيدوا الشين نديروا الهاء تولي عادل عمروه. اه، عمروه. آه، عمروه. صافي، مالك كضحك الحبيب؟ عمروه. 3-0، نتيجة مهمة للفريق الوطني المغربي عند بداية هذا المشوار. فخر الدين، خلاصه لهذا الماتش كامل، le déroulement ديالو. ما كان سهل. الا ما تفرجتيش وعاود عطيتك النتيجة غيطلع لك الماتش كان ساهل. هو الماتش اللي سهلوا اكثر هما الطريقة باش لعبوا معنا. تنزانيا. الهدف اللي سجلتي؟ لا، الهدف اللي سجلتي خليه à part. الطريقة باش بداو هما le jeu ديالهم منير. يعني انهم défensivement كياخذوها تما وكيلعبوا ديك ال one-two تما، داك الشيء ما غاديش عمرهم ما يكونوا خطر علينا حنايا. احسن حاجة درنا حنا كمنتخب مغربي ما كناش كنمشيو عندهم، تنخليهم حتى كيبغيو يخرجوها همايا وكناخذوها حنا من عند المرابط ولا اناحي، والضغط دائما كان من جهة حكيمي. à chaque fois كنا كنشدوا الكره حكيمي في ال côté droit، شفناه سلزولي في بعض الاحيان وداك الشيء، ولكن فريق اللي ما شكلش لك خطوره، خرجتي بواحد ال zéro. التخوف اللي كان عندنا هو اللي وقع الفراقي كاملين. العياء. العياء، وكنا كنقولوا واش الدراري عندك يوقع لهم بحال l'Algérie وبحال هذا، شوية كتهبط. d'ailleurs حتى الدقيقة 60 جانا شوية ديال التخوف لان الدراري ما بقاوش كي. شنو هو اللي عاوتاني اللي غادي يبدل؟ carton rouge. carton rouge. و deuxième but. و deuxième but، لان هذاك ال carton rouge اللي جا diminué بعدا تنزانيا. انا كنظن هذاك اللاعب ارتكب خطا كبير والمدرب تا هو ارتكب خطا، حيت هذا المدرب كون كان intelligent بصح نيتو وتيعرف يهضر وتيدير. اما غيقول ليه. وقرا قرا ماتش ديالك، voilà، ما تقولش attention. هاد اللعابه عنده الطريقة ديالو باش لاعب تيبان منير غادي ياخذ حمراء. بحال حنا دابا كون خدا، بحال دابا لنفرض مرابط خدا افيرتيسمون، غادي يكون عندك تخوف انت والجمهور المغربي. علاش؟ le poste اللي كيلعب فيه كيطلب منه دائما يكون عنده تدخلات. ديما en contact. ما عندي ما نتسالك. السايس تا هو كنت خايف منه، تا هو عنده poste. الشيبي la même chose. اذا حنا هاد اللعاب هذا ديال تنزانيا كان معرض لل carton rouge، معرض ليها بطريقة او اخرى، يعني التدخلات ديالو هو ال tacle. هو منين كريسا، هو علاش مشى كيحتج؟ بانه انا ما درت tacle ماشي اللعاب، ولكن راه منين كريسيتي راك توشيتيه، راه توشيتيه ب les deux pieds ديالك. اهمال. voilà، ما عليناش. خلاتنا نتحكموا في المباراه، ولات عندنا من بعد les changements اللي دار وليد. ولكن راه الحاجة المزيانه انه من بعد ال carton rouge ماركيتي. اه، ماركيتي deuxième but. وزاد عاوتاني troisième but. حيدتي داك اش غنقول لك انا؟ داك الهامش فين يقدروا يرجعوا. ما عندي ما نتسالك. وحيدتي حتى داك الشكوك اللي وقعت المنتخبات كاملة 1-0 بقات. الله يرضي عليك. دابا اللي كاين احسن حاجة درتي هي درتي بداية بهذا الشكل، خديتي 3 points. géra الماتش ديالو هو، دار هاد les changements مزيانين وكان خصو يديرهم. الا ما دارهمش انا كنقول، انا واحد من الناس غنقول لك ما يمكنش. faute professionnelle. voilà، خصك دير هاد les matchs. علاش؟ باش كتخلي الدراري يبقاو. دابا اش كاين دابا؟ كاين الكونغو الديمقراطيه. دابا كاين، لا، شنو اللي خص من مورا الماتش؟ شنو خصك؟ récupération. من غير la récupération، غادي تشوف واش هذا الماتش اللي ربحتيه انت مع تنزانيا كت négocier دابا، غادي دير visionnage. هي راه الحاجة الزوينة عرفتي شنو هي؟ ما عرفتش قريتيني. فهمتك. ولا ما قريتينيش؟ لا، فهمتك. حنا انا راه دائما من نهضر معاك. عرفني اش تنقول لك. واحد المعطى اخر. الزوينة حنا جينا في ال groupe 6. اه، زيد. كتشوف كاع les groupes كلهم قبل منك عاد كتلعب انت. واخا، حاجة اخرى، اليوم دابا حنا سالينا 3-0، شنو هو الاستفادة اللي خصنا نديو دابا من هذا الماتش؟ القراءة ديالنا شنو هي ولا ديال المدرب؟ شنو هي القراءة اللي خصها تكون عنده ديال اللعابه؟ القراءة اللي عندي 3 points. من غير، واخا زيد، وهاي 3 points عندي. شنو هي الاستفادة اللي غتستافد؟ دخلتي في la compétition. عرفتي اش كيتسناك؟ داكشي اللي كانوا كيعاودوا عليك les équipes اخرين. عشتيه انت. عشتيه دابا. عرفتي بان المرحلة ديال 6 العشية ماشي هي ديال الجوج. عرفتي بان غتعرف بان تنزانيا ماشي هي الكونغو الديمقراطيه. هادو كلهم عوامل كيتحطوا، وهادشي اللي كنا كنهضرنا عليه شحال من مرة في la Coupe du Monde وفي كاس. دابا كاين اللي غتجلس معايا نقول لك ما تصدعش ليا انا راسي، وهذه بغى يكذب على راسو. انا ربحت. لا. لا. ربحتي. هذه لما غتقولها. لا، انا كنقول لك شكون اللي كيقول دابا عاوتاني بحال القضية؟ شي واحد اللي ما سوقوش هو. voilà. تفرج في الماتش، انا ربحنا صافي، الله يرحمه. عقل على l'intervention ديال الوليد الركراكي ورجع لي الخبار ان شاء الله غدا، الله يجعلنا ان شاء الله الناس اللي باقيين فيه. وغادي تشوف ال déclaration كيفاش غتكون، وغتشوف غيهضر على le contenu ديال الماتش، وغادي يهضر على كل شيء، على دوك les interventions ديال تنزانيا اللي كانوا، هذا les blessures اللي غادي يخاف منهم. يقدر يجبد le cas ديال عطية الله، حيت ما كانش عنده الوقت باش يهضر عليه، ويقول لك الشيبي وهذاك الشيء. عقل هادشي اللي كنقول لك انا، ان شاء الله قيدوا عندك، وراه هو اللي غادي خاف من دوك الانذارات اللي قلتي قبيلة. وغادي يتكلم عليه وليد. ياك. انا je pense بان وليد وبن محمود وهذا ما تنظنش منير يشدوا هذا الماتش وياخذوه على اساس صافي. لا، حيت الماتشات ما كيتشابهوش. ما ديما نتسالك، هذه هي l'équipe nationale وهذا وهذا. راه نقولوها دابا. بزاف. الماتش ديال الكونغو الديمقراطية نهار الحد لا علاقة بهذا الشيء اللي داز دابا. voilà. من حيث الظروف اللي غيتلعب فيها. voilà، زيد. من حيث l'équipe. الخصم اللي عندك. الخصم اللي عندك بعدا. L'engagement physique. physique. راك عارف مالونغو، نغوما، زولا، وديك الطبقة اللي عندهم. كلهم صحاح. ماشي اللي عندهم دابا. ما كيتفاكوش. تعرف هذوك اللعابه. Voilà. كاين الاندفاع البدني. قاصحين. وجوج النهار، انا هذه هي الجانب اللي بغيت نسطر عليه. انت شتي دابا الحبيب بانه هيا الماتش مع 6 العشية وراه بان لك بانه الدراري تبارك الله مساكن، كيبان لك à chaque fois كدير شي effort. تفاجئوا. تيبان على وجهك وتيبان. التوقيت راه صعيب. لا. صعيب صعيب. حنا دابا حنا الحمد لله، شنو هو اللي زوين؟ اللي زوين ديتي 3 points بعدا. دينا 3 points والحمد لله، ما عندناش carton rouge، ما عندناش des blessures، عندنا deux cartons jaunes اللي هما شوية صعاب، وخصنا نقراو الماتشات اللي جايين ان شاء الله من بعد، لان وشوف هاد la Coupe d'Afrique c'est comme ça. وحدها فيهم كتلعب صعيبه. كتلعب بشوية بشويه. وحده فيهم صعيبة بزاف كاع. هي هي الشيبي. اه، صعيبه، c'est vrai. Imagine وحده اخرى الماتش الجاي. اه، c'est vrai. لا قدر الله. C'est vrai، بصح. فين غنوليو؟ غنوليو في مسيو هذاك الاخر. تبقى تبريكولي وعلى اين اهم حاجة خدينا 3 points، ولكن دائما النقاش، مستمعينا الكرام متتبعينا، دائما النقاش. انا نفضل نناقشوا الانتصار في وقت الانتصار احسن ما تبدا تناقش، لان في وقت الهزيمة كلشي غادي لا لا. كلشي غيهضر. لا. لا، في وقت الانتصار. دابا. انتصرنا، برافو. شنو هي الاشياء اللي متخوفين منها، اللي مازال متخوفين منها؟ C'est vrai. وشنو هي الاشياء اللي كانت عندنا زوينه؟ بطبيعة الحال زوينه، كاينه réaction ديال كيبان لك صحاب الخبره، صحاب التجربه. كاين واحد شوية ديال التوابل عندنا حنا في l'équipe. وعلى اين مستمعينا الكرام، وصلنا لنهاية هذا النقل المباشر لمباراة المغرب تنزانيا. نتلاقاو الى حين الله غدا ان شاء الله فردين في برنامج البطوله، 1 حتى 3، واسلم الخط لصديقي. مرحبا موني، شرفتونا، شرفتوا الاستوديو. لا لا يخطيك. الحبيب. لا لا يخطيك. خذ المشعل. الله يطول يا عمرك. وهاد la coupe تخليوها لينا. لا لا، حنا جبنا ال coupe. تخليوها لنا، تديوها معنا في ال finale ان شاء الله. لا، حنا فزنا بها. فهمتي؟ شنو هو؟ شوف، والله الا بصح شربتونا، عرفتي كما ولفناكم بنهار، عرفتي ما كنشوفكم بالليل كنشوف شي حاجة غريبه. انتوما ديال النهار ماشي ديال الليل. لا لا، منير ديال الليل. كتجبد المنير الصداع. انتم ماشي ديال، لا انتم دراوش. انا انا. لا، انا الجزاره. انا انا. سيادنا من دابا شويكم معكم الحبيب. شكرا لكم شباب، شكرا الناس ديال البطولة اللي شرفونا في التوقيت الجميل. اذا هنيئا للمنتخب الوطني بثلاثة النقاط اللي فاز بها اليوم، ونتمناو ان هاد les groupes نخرج منهم وحنا في الرتبة الاولى ان شاء الله، وكاع النقاط ديالنا.